سبحان الله، هذا هو زبد البحر. تخيلوا لو كان هذا الزبد هو ذنوبك، يمحيه الله إذا قلت هذا الذكر. اسمع، يقول صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. فسبحان الله من يمحو الخطايا والذنوب بذكره. أسأل الله أن يغفر كل من نشر هذا المقطع وكل من شاهد.